مساكم الله بالخير. فيروس كورونا يتعلق بالحيوانات الفطرية، إيش معنات الحياة الفطرية؟ هذا السؤال وصلني على الخاص وحبيت نشارك بعض الإجابة. وزارة الزراعة لما تجي تتكلم عن فيروس كورونا هي عندها احتياطات تأخذها وزارة الصحة، تأخذها في الجمارك عن طريق الحجاج، عن طريق المعتمرين أو المسافرين، بحيث إنها تقدر تراقب حالتهم الصحية. لكن هذا الفيروس ينتقل عبر الخفافيش، عبر الطيور، عبر الحيوانات اللي تحتك فيها الخفافيش هذه. مثلا من الصين ممكن يجي واحد من نوع الحيوانات الفطرية اللي يسألني كثير إيش معنات الفطرية؟ معناتها الحيوانات البرية الطبيعية اللي تعيش في الحياة بشكل طبيعي، مثل الصقور. مثلا لما خفاش وصقر يحتكوا في بعض لأي سبب من الأسباب، سواء فريسة واحدة ولا احتكاك مباشر أو غير مباشر، ممكن هذا الصقر يهاجر ويجي في طريقه إلى السعودية وبعدين ينقل المرض. طيب فيما يخصنا احنا في هوايتنا في الببغاوات، هل لها علاقة بالفيروس؟ لا، ما لها علاقة، إلا في حالة واحدة، إنه مصدر هذه الببغاوات هو الصين، لأن الببغاوات ما تعتبر طيور مهاجرة، ما تهاجر من قارة إلى قارة مثل الصقور، ما تهاجر من إقليم إلى إقليم، يدوب في منطقتها. أنت يا مربي ببغاءك موجود في البيت ما له علاقة بالحياة الفطرية، ما له طيورك من الطيور اللي نسميها طيور زينة، طيور منازل، طيور أليفة، ما لها دخل بالحياة الفطرية اللي هي البرية في الصحراء، في الغابات، في الأماكن هذه. صحيح مصدرها القديم، لكن هذا فيروس جديد الآن ظهر، فطيورك في السليم إن شاء الله، ما تقلق منها أبدا. الطيور المائية برضو من الطيور اللي الواحد يحذر منها، مثل النحام، الفلامينغو، أو البط والوز اللي يكون في البحيرات أو في أماكن السدود أو غيرها. هذه كلها برضو الواحد يكون حذر في التعامل معها، حتى لأنه مو عارف إيش قاعد تتعامل معها. ممكن تتعامل مع حيوانات فطرية جاية من الصين. نحن نتكلم عن الطيور المهاجرة اللي تهاجر مسافات طويلة جدا. أما الطيور المحلية غالبا ما يكون فيها خطر إلا إذا صار بينها وبين الطيور الأخرى المهاجرة احتكاك، وغالبا ما يصير احتكاك سهل.